وي غو خاوتي غو السلام عليكم. دونك اون ايتي كوبي. قلت لكم هذيك لافير هذيك نهار اللي تخرج سا فا فير تري تري مال، سا فا فير تري تري مال. دونك بور لانستون افيف هكذا بنادم يصبر. جيسبر كو ما تخرج تو سويت، باسكو كان تخرج تو سويت كابابل دير مشكل. دونك جيسبر كو تخرج تو تار مي با تو سويت، با سور لو شو. سا مارش. النقطة هذه الأولى. النقطة الثانية بارابور للتحالف الإماراتي الجزائري. ناخذ ليكزومبل qui a été abordé par novembre 2020. D'accord, هادو les néo-patriotes de dernière minute. قال لك non، قال لك حنايا الإمارات c'est un comment vous dire c'est un allié stratégique ونخدموا معاه أشياء ونخدموا معاه. حبيت نسقسيكم أنا، حبيت يعني سؤال بديهي والله ماهوش سؤال كومبليكي، وما بالك واحد حابس شويه ما في راسو يقدر يريبوندي لي على هذا السؤال. حبيت نسقسيكم، لا روسي الروس ما تخدمش لي درون، لاشين ما تخدمش لي درون، ولا شين سي بلوس كان بارتنير استراتيجيك. حنا لاشين ماشي دوبوي ك لاشين شين، ماشي دوبوي لافينمون تاع ليكونومي شينواز هذه والعولمه اللي حنا متقربين من الصين من زمان. الروس ماشي دوبوي 2-3 ans متقربين من الروس. حنايا عندنا يعني دي زاشا ودي زاسوسياسيون استراتيجيك مع الروس من زمان. وعلاه ما شريناش هذا الماتيريال سونسيبل مع الروس؟ دونك هذه النقطة الأولى. هاد الشركة لم يهضروا عليها هذه على الدار هذه الإماراتية تاع أبو ظبي، الله أعلم إذا ما خفتش نكذب، باسكو أنا قلت لكم هاد الدويلات هادوما، هاد بواطا شما بواي تاع شما حاشاكم، هاد الكرتوشة تاع شما تاع الدويلات تاع الإمارات بور موا كيف سادير ميم نغلط في الدويلة سي لا ميم شوز، سي انسينيفيون. Si c'est signifiant pour vous, d'accord, هاد الناس هادوما لي كونفيتور بون مامون اللي دايرين الكوفيرك لا كارو فوقكم، هذيك سي فوتر بروبليم. انا بور موا سي انسينيفيون باسكو ما دخلوا في التاريخ، ما قدموا حتى حاجه للانسانيه. سا مارش. دونك هاد الشركه هذه خرجت من الكابيتال تاع ديملير، لو جروب ديملير كي لو ديتونتور هيستوريك تاع لو جروب مرسيدس بنز. خرجت في au printemps 2012 وحنا اسسنا لوزين وسينينا معاهم في اكتوبر الله اعلم 2012، سادير دون لا فولي. القانون الالماني يا حيوان بشري، انا نفهمك، انايا انا عشت في المانيا كونتريرمون ا توا، انت الالمان ما تعرفهاش، داكور. انا عشت في المانيا وكانت عندي شركه فرنسيه المانيه، داكور. دونك كانوا عندي زوج خدامين في المانيا وكانوا عندي un nombre plus important في فرنسا يخدموا معايا، داكور. جو لي كونسيدير كوم دي كولابوراتور ماشي خدامين تاوعي، داكور. دونك باسكو التخميس والتخمس في الغربه وفي الخارج فعند البلدان المتقدمه نا با لا ميم نوسيون كو في افريقيا. القانون الالماني يدقق ويسمح لك تروح لا سورس كو تو سوا بارتيكولير و ايتا. القانون الالماني تبعني مليح، ما يحبش الوساطه. القانون الالماني ما يحبش الوساطه. هذا القانون الالماني لا لوا فيدرال الموند. انا نهار اللي هاد الشركه ولات الفوزي دو ليشونج المون فرونسي، رحت لالمانيا، عاودت وليت بلوتو لالمانيا باسكو كانوا عندي مي كونتاكت ولا باس تاعي كانت مديوره فيك سي اون سوسيتي اوروبيان اللي تخدم يعني كيما يقول لكم دون لامبورطاسيون ليكسبورطاسيون تاع واحد الاشياء بالضبط. كي رحت لالمانيا دونك عندي كان عندي لو ستاتيو جوريديك، كان عندي ان كونطابل المون وانا افوكا المون. الناس تعرف القانون الالماني يسمح لك، القانون الالماني ما تحتقرش لو مارشي وتروح تنيغوسي مع لا سورس كو تو سوا ايتا ou particulier, c'est-à-dire personne morale. Quand je dis particulier, c'est-à-dire personne morale, شركة ولا دولة. ألمانيا ما تستعملش الوساطة. ألمانيا نعاود نريبيتيها لك يا حيوان بشري، ما تستعملش الوساطة، داكور. انت ضربت تورنا في اسبانيا في الثمانينات وبس، ما تعرفش، داكور. من بعد هذيك غلقوا عليكم كلش، tu ne connais pas. ألمانيا كاين زوج بلدان، كاين ألمانيا وكاين سويسرا، ما تستعملش الوساطة كون تو في دو بيزنس فيهم. الجزائر ومرسيدس، الجزائر في السبعينات درنا مع ايماين، درنا مع ماجيريس دوتس، درنا مع بوش، درنا معاهم ليطا ايطا، باسكو كانت الجهه هذيك اللي كنا نخدموا معاها
كانت في لو بلوك سوفيتيك في هذاك الوقت. داكور. رحنا اون ديليغاسيون الجيريان راحت من لا اس ان في ومينيستير دو كوميرس اي دي زافير ايترونجير، راحت ديريكت عند هاد الشركات نيغوسيات معاهم. هضرت معاهم نيغوسيات وجبنا دو ليكيبمون ولينا نخدموا لي موتور لي بلوك موتور لي بومب هيدروليك لي فيران الاشياء تاع لي زونجا ولا اس ان في تاعنا ديريكتومون كونترا سيني في المانيا. سا مارش. هذه الدار هاد الشركه هذه كانت effectivement avant 2012 actionnaire majoritaire libre parce que voilà les plus grosses actions détenues par des fonds de pension, Deutsche Bank ou des actionnaires privés. نتوما ما تعرفش هذا السيستم، انت يا الحيوان البشري ما تعرفش هذا السيستم باسكو ما عندكمش وما كاش في الجزائر. داكوغ. انا شخصيا اموندي ان دي زاكسيونير اللي في ديملير عندي دي زاكسيون في اموندي بار دو برانش. دونك انايا جيت نيغوسي معايا تحب دير دوك مرسيدس روح تهضر معايا باسكو جو سوي اكسيونير. هذاك لو مو اكسيونير اللي تشوفو كون تو اوفريغا لو مو دو مرسيدس الجيريا ما يدل داخل عندي ان باكيت داكسيون داخل. دونك انا اكسيونير روح عندي انايا روح عندي في جنيف وقول لي حبيت نسيني مع مرسيدس جيت نيغوسي معاك. نو نو tu négocies pas. Daimler tu négocies avec la maison mère. عندهم un siège, عندهم des juristes, عندهم une planification à l'international. عندهم une planification à l'international pour exporter le savoir-faire ou créer des nouvelles usines à l'étranger. وعلاه جزنا بالوساطة تاعهم parce que un des actionnaires majoritaires à partir de 3% في القانون الألماني عندك الحق تبيع هذاك لو كيما يقول لكم لا ترونش ولا بارتي كي تي ديديي. واش كانت دير على الدار هذه؟ كانت دير الفورمولا وكانت تخدم الكلاس جي، الفورمولا والكلاس جي وان موديل دو فورغون الله اعلم. سيتادير في لا برونش لاكسيوناريا مرسيدس هي اللي كانت شاده هذيك لا برونش هذيك. تحب دير فورمولا يا با بروبليم تروح معاهم باسكو علاه يديتوني تو لو كابيتال براتيكمون تو لو كابيتال ابار دي ميت كي ايتي بور لي زوتر. سا مارش. وعلاه رحنا عندهم وعلاه دون لا فولي حبسوا لاكسيوناريا في مرسيدس باعوا لي زاكسيون. ماتنون سي لي شينوا سي لي شينوا. داكوغ. وعلاه بويسك انت راك تخدم مع هذا الشركه على الدار وخرجت من مرسيدس وعلاه اون سو ديتورن با فيغ لو شينوا بيك كي اكسيونير ماجوريتير ماتونون. نو هادو هما نقاط الغموض اللي لازم يوضحوهم لنا ويكسبليكيوهم لنا ما يحسبوناش مناقل وحيوانات باسكو الحمد لله قرينا وعشنا في الخارج. انا شخصيا عشت في المانيا وكانت عندي شركه صغيره في المانيا دونك نعرف القانون الالماني. دوماج جو نبو با فير انترفونير ان دو مي اونسيان كولابوراتور ولا كيما يقول لكم لو كونطابل تاعي باسكو يهضر غير الالمانيه ما تفهموش. سا فا تري ديفيسيل دو ترادوير و سي لوجيستيك سا فا كريي لوجيستيك. بصح الناس نطلب من الناس سي دي زابوني اللي راهم اكطوالمون اون المان يقدروا يجيبوا لو ليفري ولا ils se renseignent sur les lois commerciales fédérales allemandes ويجيبوا لنا هذه البنود. في المانيا ما كاش الوساطات، الوساطات اكزيستي عند العرب. عندك حل الراس عندك انت. وعلاه راك تضرب على لوزين مرسيدس باسكو جايه في ديريكت و tu dois impérativement avoir de près ou de loin des proches de toi ولا يد في هذيك لوزين ولا ان انتيري بارتيكولي مع لوزين هذه. داكور. راك تضرب على المنطقه تاعك. encore le régionalisme qui fait des ravages et qui fait des problèmes في بلادنا خاوتي. Donc je vous ferai la suite de cette vidéo tout doucement. Assalamu alaikum.